الحديقة العامة الأشهر في العالم، من أجمل الأماكن في نيويورك والعالم. 18 بوابة يدخل منها الزائرون لعالم عصري وتاريخي في آن، ومساحتها أكبر من مدينة موناكو ومن الفاتيكان. لكن هل يعرف زائرو هذا المكان أنه شاهد تاريخي على العنصرية بأبشع صورها؟ وهل خطر ببالهم يوما المأساة التي حدثت لآلاف الأمريكيين الأفارقة الفقراء حتى ينعم الأغنياء البيض بحديقتهم هذه؟ وما هي تفاصيل جريمة سنترال بارك الكبرى التي تورط دونالد ترامب بتفاصيلها؟ سنترال بارك نيويورك منتزه أسطوري بني على مأساة. في هذا المكان قبل أكثر من 150 عاما وجدت قرية سينيكا. كانت قرية تعج بالحياة يقطنها الأفارقة الأمريكيون، وغالبيتهم كانوا من العبيد المتحررين حديثا، والذين لجأوا إلى هذا المكان في نيويورك بين الشارعين 82 و 89. أما تأسيس القرية فقد كان على يدي ناشطين معاديين لاستعباد السود يدعيان أندرو ويليامز وإيبيفاني ديفيس، وهما عضوان بارزان في مجتمع أفارقة نيويورك للمساعدة، ويعود لهم الفضل في إنشاء بلدة تعد الأول من نوعها للأفارقة بنيويورك، والتي نمت ببطء وتعب شديدين، إذ أخذ هؤلاء يبنون المنازل ثم ألحقوها بالإسطبلات فالمحلات التجارية ثم الكنائس، وأخيرا افتتحوا مدرسة في المكان. وقد منحت هذه البلدة امتيازات كبيرة للسود، فكونها أول مجتمع مستقل للأفارقة جعل التملك فيها سهلا عليهم، على عكس المناطق الأخرى التي يرفض أصحابها بيع الأراضي لهم. وتملك المنزل آنذاك يعطي صاحبه امتيازات كثيرة مثل الحق بالتصويت. لقد كان هذا المجتمع متنفسا عظيما للسود المضطهدين في ذلك الزمان، وازدهر شيئا فشيئا، ما حرك أطماع كارهي المهاجرين والعنصريين من الأمريكيين. فقرر أثرياء المناطق المحيطة جعل سينيكا متنفسا لهم، فتحركوا لقلب حياة المهاجرين التعساء. وبالفعل نجح هؤلاء عام 1857 في مسعاهم، واستولوا على أرض سينيكا فأخرجوا منها شعبها، ولم يحصل أصحابها الحقيقيون إلا على تعويض زهيد، وهدموا القرية بالكامل متجاهلين معاناة أصحابها ليبنوا عليها هذا المنتزه الأسطوري اليوم، والذي يجهل أغلب زائريه أنه بني على مأساة حقيقية ليصبح أشهر وأكبر حديقة عامة في العالم، والتي يحج إليها الآلاف لزيارتها والاستمتاع بها. ولادة متعسرة. ليست فقط ظروف استملاك أرضه وتاريخه يدعوان للعجب، بل أيضا ظروف بنائه الذي شهد تحديات كبيرة استغرقت 16 عاما، منها التكلفة الباهظة للبناء بعد إخلاء أكثر من 1600 مهاجر منه، والذين تمسكوا بأراضيهم حتى آخر رمق، إذ كان من الصعب عليهم التخلي عن كل ما يملكونه ليصبح مكان استجمام لأثرياء المنطقة. كذلك برزت صعوبات أخرى، إذ كان يتوجب غرس آلاف الأشجار، واستحداث بحيرات وتلال، وتعبيد طرق واسعة، وإنشاء جسور وحفر خزانات. كل ذلك كان أيضا بتعب عمال مهاجرين كادحين مقابل أجر زهيد. والنتيجة منتزه ضخم كان في البداية حكرا على الطبقة الثرية فقط، ويمنع من دخوله أناس هم ملاك أرضه الحقيقيين. إلا أن هذا الوضع تغير مع الزمن، فأصبح المنتزه متاحا للجميع، تقام فيه الحفلات الموسيقية، ويجتمع في ربوعه الناس من كافة طبقاتهم. مع مرور الأيام تراجعت مكانة المنتزه، وبات وضعه يرثى له، تراكمت فيه الأوساخ، وبات مكانا خطيرا تحوم الشبهات حول كل من يدخله، تحرش والتجارة ممنوعات، وأسوأ من ذلك إذ بات مسرحا للجرائم التي كانت أشهرها جريمة أطلق عليها جريمة سنترال بارك، والتي جرت في 20 من أبريل 1989 حين عثرت الشرطة بالحديقة على جثة تريشا ميرلي، وهي فتاة ذات بشرة بيضاء كانت قد قتلت بعد الاعتداء عليها. وبعد التحريات ثبت وجود 5 شبان في المكان تلك الليلة، 4 منهم ذو بشرة سوداء، والخامس مهاجر من أصل إسباني،
كانت أعمارهم بين 13 و16 سنة، فكانوا كمهاجرين مناسبين كي تلصق التهمة بهم. وبالفعل اعترفوا تحت ضغط من الشرطة في التحقيقات بارتكاب الجرم، وكان اعترافهم هذا الدليل الوحيد ضدهم. القضية ضجت بها أمريكا كلها، وكان دونالد ترامب آنذاك أحد أبطالها. إذ دفع 85 ألف دولار أمريكي مقابل حملة إعلامية شنها على الفتيان الخمسة مطالبا بإعدامهم، لتكون المفاجأة عام 2002 بإلقاء القبض على القاتل الحقيقي ماتياس ريس، الذي اعترف بجريمته وحكى تفاصيل اعتدائه على الفتاة وقتلها، ليخرج الشبان من السجن بعد 14 عاما ويرفع قضية على مدينة نيويورك لتعويضهم، والتي توصلت معهم لتسوية بدفع $1,000,000 مقابل كل سنة سجن. وقد تحدث الإعلام كثيرا عن القصة، وأنتجت نتفليكس مسلسل When They See Us الذي تناول قصة أشهر قضايا نيويورك في 4 أجزاء. وأيضا عام 2012 تم إنتاج فيلم وثائقي تحدث فيه الفتيان الخمسة شخصيا عن كل تفاصيل القضية. بعد أحداث القتل وسوء حالة المنتزه، تعالت المطالبات لإيجاد حل لهذا المكان المقلق، وبالفعل أسس مواطنون جمعية لإعادة الاحترام للمنتزه، وبدأ المشروع بتمويل بلغ $50 مليون على نفقة الجمعية التي تعرف اليوم باسم سنترال بارك كونسيرفنسي، وبتبرعات من سكان نيويورك. وبعد عمل 3 سنوات عادت الحياة للمكان، وأضيفت إليه خدمات كثيرة، كما أنشئ مكتب أمن بطاقم كبير لحماية المنتزه، ومكتب مسؤول عن النظافة، لتكون النتيجة منتزه سنترال بارك برونقه المعتاد الذي يزوره اليوم أكثر من 8 ملايين أمريكي، بينما يأتي لرؤيته سنويا 37 مليون زائر من حول العالم. بعيدا عن تاريخ تأسيسه المأساوي، يعد سنترال بارك اليوم أكثر الحدائق العالمية شهرة وجمالا، حتى أن له دورا كبيرا في هوليوود، فقد كان موقع تصوير لمئات الأفلام لمخرجين عالميين مهمين، وهو ما شارك كثيرا في إكسابه شهرته العالمية ومكانته المرموقة. فما رأيك بقصة هذا المنتزه؟ وهل سمعت بمأساة بنائه من قبل؟